السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد۔ جس گھر کے اندر شیاطین کا بسیرا ہو، شیاطین تنگ کرتے ہوں، گھروں کے اندر دراڑیں پڑ رہی ہوں، شیاطین نقصان پہنچا رہے ہوں اور گھر کے اندر بچے بیمار ہو رہے ہوں، تو گھر سے شیاطین کے بسیرے کو توڑنے کے لیے اور شیاطین کو اپنے گھروں سے نکالنے کے لیے آج ہم انشاءاللہ الرقیۃ الشرعیہ ریکارڈ کر رہے ہیں۔ انشاءاللہ اس کے سننے سے، اس کے گھر میں چلانے سے اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے انشاءاللہ العزیز شیاطین و جنات آپ کے گھر کو چھوڑ کر چلے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو تمام میری سننے والی بہنیں، بھائی، جو بھی اس دم کو چلائے، تو اس کی ترتیب یہ ہے کہ بسم اللہ پڑھ کر آنکھوں کو بند کے کریں، اس کے بعد اس دم کو چلائیں، اس دم کو توجہ کے ساتھ سنیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا۔ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد۔ تمام جنات، شیاطین جو بھی اس گھر کے اندر موجود ہیں، تمام سے میں مخاطب ہوں، اللہ کے لیے یہ ظلم چھوڑ دیں اور کسی کی جاگیر پر اپنا قبضہ جمانا یہ ظلم ہے، کسی کے گھر میں قبضہ کرنا یہ ظلم ہے۔ آپ بغیر اجازت ان کے گھر میں بسیرا کیے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو بھی اذیت ہو رہی ہے اور ان کو بھی اذیت ہو رہی ہے۔ اس لیے تمام لوگوں سے مخاطب ہوں کہ گھروں کو خالی کر کے چلے جائیں۔ اللہ کے حکم سے جو کوئی بھی رہ رہا ہے، وہ خواہ 10 سال سے ہو، 50 سال سے کیوں نہ ہو، وہ گھر کو خالی کر کے چلا جائے، کیونکہ گھر کے مالک حقدار وہ ہیں جنہوں نے اس گھر کی، اس جگہ کی قیمت دی ہے۔ ہم اللہ کا کلام پڑھیں گے انشاءاللہ، جو بھی اگر اس نصیحت کے اوپر عمل نہیں کرتا تو یہ یاد رکھنا، یہ اللہ کا کلام ہے، وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، ظالمین کے لیے نقصان میں زیادہ ہو جاتا ہے۔ اگر جو نہیں جائے گا تو اللہ رب العالمین کے عذاب کو چکھے گا انشاءاللہ، یا اس کی وجہ سے اس کے اہل و عیال کو بیماری میں مبتلا کر دیا جائے۔ ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے ان کے گھروں کو خالی کر کے چلے جائیں۔ ہم اللہ کا کلام پڑھیں گے اور ظالمین کے لیے اللہ رب العالمین کا کلام ہلاکت کا ذریعہ بنے گا انشاءاللہ۔ جو بھی ظلم کرے گا اس کے لیے باعث خیر نہیں، باعث اذیت ہوگا انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصافات صفا والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء
الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة للكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستصغرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون واحشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون إنا لتاركوا آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون
قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول وإنك لمن المصدقين أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنظرين إلا عباد الله المخلصين ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون ونجيناه وأهله من الكرب العظيم وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين ثم أغرقنا الآخرين وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون أئفكا آلهة دون الله تريدون فما ظنكم برب العالمين فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون قال تعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين رب هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي
نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين وإن إلياس لمن المرسلين إذ قال لقومه ألا تتقون أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين الله ربكم ورب آبائكم الأولين فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين وتركنا عليه في الآخرين سلام على الياسين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون فنبذناه بالأراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنظرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفصه. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. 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 وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع نهتدي وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الإنس والجن ومن شر معلن أو مصر ومن شر ما يصلح بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما يصلح بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما خلق وبرأ ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بك من شر ما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر ما يبغي في الأرض ومن شر كل جبار عنيد ومن شر كل شيطان مريد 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 شيطان مريد. या अल्लाह जो लोग भी इस घरों के अंदर खाना डालकर हुए बैठे हुए हैं या अल्लाह अगर ये हक पर हैं और जालिमीन में से नहीं है तो या अल्लाह इनके लिए इनका निकलना आसान कर दे. या अल्लाह अगर ये जालिमीन में से हैं तो या अल्लाह इनको यहीं पर अजाब नाजिल फरमा, इनके ऊपर अजाब नाजिल फरमा, इनके जुल्म के बदले इन पर अजाब नाजिल फरमा. या अल्लाह इनको हलाक कर दे. ये तेरे बंदों को तेरी बंदियों को सताते हैं या अल्लाह, इबादत से रोकते हैं, जिक्र अस्कार से रोकते हैं, घरों को वीरान करते हैं, घरों में बीमारियां पैदा करते हैं. तो या अल्लाह इनके ऊपर अजाब नाजिल फरमा, मुसलमानों से इनकी हिफाजत फरमा, इन बच्चियों की इन भाइयों की हिफाजत फरमा. जो भी सुन रहा है या अल्लाह इन तमाम लोगों की इन लोगों से हिफाजत फरमा. या अल्लाह इनके शर से इन लोगों की हिफाजत फरमा. या अल्लाह इनके शर से इन लोगों की हिफाजत फरमा. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 إذا زلزلت الأرض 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 زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها. या अल्लाह इन शरपसंद लोगों से ज़मीन को हल्का कर दे, या अल्लाह इस ज़मीन से इन शरपसंद लोगों से हल्का कर दे, या अल्लाह इस ज़मीन से ये शर फैलाने वालों को इस ज़मीन को हल्का कर दे और इस ज़मीन से इनको निकाल के बाहर कर दे। वअख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा, या अल्लाह इस ज़मीन से इन शरपसंद लोगों को निकाल के बाहर कर दे, या अल्लाह शर फैलाने वाले शयातीन जिन्नों को या अल्लाह इनकी ज़मीन से निकाल के बाहर कर दे। वअख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा वअख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा वअख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा وأخرجت الأرض أثقالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها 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 يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم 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 فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.